صافي نبداو الشباب. دونك على بركة الله. دونك غنبداو بالفونكسيون هي الاولى. الفونكسيون شنو عاطينا فيها دو بارتي، لا بارتي الاولى هي جي دو اكس و لا بارتي الثانيه اف. دونك لا بروميير بارتي problème. Donc قال لك soit g du x est une fonction numérique définie sur l'intervalle 0 plus l'infini par g du x est égal 1 moins 1 sur x carré plus ln du x. Première question. Quand elle te montrer que g' du x est égal à 2 sur x au cube plus 1 sur x. يعني غنحددو g' du x. Donc, قبل ما كنديتيرمينيو g' du x كنديرو اش؟ on a صافين on a g est dérivable sur l'intervalle 0 plus l'infini. Donc, quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini, g' du x est égal. Il y a 1 moins 1 sur x carré plus ln du x. De tout prime. Donc, شوفوا معايا شباب. هانت قبل ما كنديتيرمينيو اي فونكسيون ديريفي، اي مشتقه، اي فونكسيون غادي نديرو ليها لا ديريفي ديالها، كنديريو هاد لافراز هادي اون جي اي ديريفابل سور دات لانترفال اللي كيكون عندي، سوا غادي تكون عندي 0 بلس لانفيني ولا غيكون عندي ار. الا كنا في ليكسبونونسيال راه 99% غادي يكون ار، الا كنا في الالين عاوتاني 99% غادي يكون 0 بلس لانفيني. متفقين؟ Donc, quel que soit x appartient d'être l'intervalle nit, g' du x est égal à 1 moins 1 sur x carré plus ln du x. De tout prime. Donc, d'abord, غنديرو لا ديريفي ديال كل وحده. لا ديريفي ديال واحد هي 0 مشات. لا ديريفي ديال 1 sur x carré. لا ديريفي ديال 1 sur x carré راه ما كايناش نيشان. مفهوم؟ دونك شنو غادي نطبقو عليها؟ غنخدموها بواحد على i. متفقين؟ دونك 1 sur i شنو كتعطينا لا ديريفي ديالها؟ كتعطينا هي ناقص u بريم على i او كاري. مفهوم؟ وشكون هي u دابا هنايا؟ هي x او كاري. دونك هانتوما شوفوا معايا، واحد قلنا مشى، دات لو موان ديالي باقا تمايا، نديرو لا ديريفي ديال واحد على x كاري. واحد على x كاري هي موان x او كاري بريم على x à la puissance 4. متفقين علاش x à la puissance 4؟ حيت الاوتاري مع هاد الاوتاري هذا غادي تولي هي 4 بلس لا ديريفي ديال الان هي واحد على x ايتيكال. دونك دابا هاد لو موان مع هاد لو موان هي البلس. لا ديريفي ديال من ديال x اوتاري هي 2x. دونك 2x sur x à la puissance 4 plus 1 sur x. غنسامبليفيو هنا x مع x، لتحت شحال غتبقى عندك؟ كتبقى عندك x او كيب الفوق 2 وهنا 1 سور x. متفقين؟ دونك وصلنا لداك جي بريم دو x ديالنا اللي بغينا. من موراها شنو قال لك؟ قال لك اون ديدوير كو جي لا فونكسيون جي اي croissante sur l'intervalle 0 plus l'infini. Donc, pour étudier la monotone d'une fonction ولا les variations ديال واحد لا فونكسيون شنو خاصنا نعرفو لو سين ديال لا فونكسيون ديريفي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك سي g' du x كتكون بوزيتيف كتكون g croissante، الا كانت g' du x négatif كتكون g décroissante. Donc on a quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. ملي كنقول لك x كاين في هذا الانترفال دونك x كيف داير بوزيتيف. الا كان x بوزيتيف دونك حتى 2 sur x
x au cube plus 1 sur x تهي بوزيتيف. متفقين؟ دونك ها انت واحد على اكس راه موجبه و هادي راه بوزيتيف. دونك شكون هي هادي؟ هادي راه هي جي بريم دو اكس. Puisque g prime du x positif, alors g est 3 sur l'intervalle 0 plus l'infini. Bon. واش مفهوم الشباب؟ واش مفهوم عباد الله؟ تتخليونا نهضروا بوحديتنا بحال الحماق. حول ولا قوة الا بالله. دونك ندوز كيسيون تاني. Question تاني ديال لي vérifier que g de 1 est égal à 0. Donc g de 1 ديال montrer que g de 1 est égal à 0. Donc on remplace x par 1. يعني هنا واحد. 1 sur 1 c'est 1 plus ln de 1. Donc ln de 1 c'est 0. 1 moins 1 هي 0. Bon. On déduire que les questions que رايتو مع عندكم ديال on déduire que ها هي نحطها حداكم. On déduire que g du x inférieur ou égal à 0 fois l'intervalle هذا 0 1 et supérieur ou égal à 0 fois l'intervalle 1 plus l'infini. Donc هنا غنétudier le signe ديال la fonction g du x. متفقين؟ Donc si x appartient à l'intervalle 0 1 on a شوف معايا كيفاش كنétudier le signe. هما عطاوني هاد l'intervalle هذا. Donc عندي x entre 0 و 1. اول حاجه علاش درنا هنا ستريكتوم وعلاش درنا هنا او ايدار؟ هنا درنا ستريكتوم حيت لانترفال اوفير، وهنا درنا او ايدار حيت لانترفال فيرمي. يعني الجهه اللي فيرمي كنديرو فيها او ايدار، الجهه اللي ستريكتوم كنديرو فيها كيكون لانترفال عندنا اوفير. دونك اذا كان اكس في هاد لانترفال هذا، دونك اكس راه كومبري اونتر اش 0 و 1 اي جي كي دايره 300 كنديكلاريو بلا مونوطون ديالنا. علاش؟ حيت من بعد غندخلو جي هنايا. دونك غادي نجي غندخل جي على اكس وغندخل جي على واحد. جي كندخلها لا فونكسيون ديالنا كندخلوها غير على لانترفال اللي كيكون او فيرمي. متفقين؟ يعني غير الجهه اللي فيها او ايدال. شوف الزيرو ما دخلتش عليه جي دو اكس. دونك عندي انايا الفونكسيون ديالي كي 300. دونك لوردر ما يتشونجاش، غيبقى هو نيت. مفهوم؟ دونك quel que soit x appartient à l'intervalle اللي هو 0 و 1 عندنا جي دو اكس انفيريور او ايغال جي دو 1 شحال عطاتنا؟ هي 0.
مفهوم؟ بنفس الميثود عاوتاني على لانترفال الثاني. si x appartient à l'intervalle 0, 1 plus l'infini, pardon, on a x supérieur ou égal à 1 et g 300. Donc, puisque g 300 et x supérieur ou égal à 1, alors g de x supérieur ou égal à g de 1 implique g de x supérieur ou égal à g de 1 هي 0. متفقين؟ دونك لو سين ديال لا فونكسيون جي دو اكس هي هادي. الا بغينا نجمعو هاد الشيء هذا كامل اللي لقيناه في الطابلو د سين مرحبا. دونك هاد هنا اكس هنا جي من 0 بلس لانفين 0 اوفر. دونك لو سين لقيناها مرة بوزيتيف مرة نيجاتيف، فين تشونجات لو سين؟ تشونجات في هاد ان هاد. دونك هنا في واحد يعني في لا فونكسيون جي دو اكس سانول en 1 هنا بوزيتيف وهنا نيجاتيف. متفقين؟ دونك ندوزو دابا لا بارتي الثانية. دابا لا بارتي الاولى كان لوبجيكتيف منها هو لو سين ديال واحد لا فونكسيون اللي هي جي دو اكس. دابا لا بارتي 2 لا بارتي 2 دونك عطينا اف دو اكس égal هي 1 plus ln du x de taux au carré plus 1 sur x star. Donc première question, هو calculer la limite, la montrer que la limite lorsque x tend vers 0 plus de la fonction f de x est égale à plus l'infini. Donc première question, هو la limite lorsque x tend vers 0 plus ديال f de x est égale la limite lorsque x tend vers 0 plus, on remplace f de x sa expression ديالها au carré plus 1 sur x carré. Donc nous remplaçons au شباب. عندنا الالين في 0 بلس شحال كتعطي؟ موال لانفيني. متفقين؟ دونك موال لانفيني بلس 1 هي موال لانفيني. موال لانفيني او كاري شحال التوتال ديالها تعطينا هي بلس لانفيني. ها عندنا 1 sur 0 بلس، دونك 1 sur 0 بلس هي بلس لانفيني. دونك بلس لانفيني هي بلس لانفيني، يعني غير remplacer car la limite lorsque x tend vers 0 plus ديال 1 sur x carré كتعطيك plus l'infini، و تا la limite lorsque x tend vers 0 plus ديال 1 plus ln du x هادي كتعطيك شحال؟ موال l'infini، ولكن الا درنا ليها الاو كاري شحال غتولي؟ بلس. مفهوم؟ قالك انتربريتي لو ريزولتا جيوميتريكمون. دونك شنو عطانا انا؟ بويسكو
puisque la limite lorsque x tend vers 0 plus ديال f du x est égal à plus l'infini, donc CF admet une asymptote verticale x est égal à 0. Ça fait? Deuxième question. A. La limite lorsque x tend vers plus l'infini. Donc la limite de plus l'infini de la fonction f de x est égale. La limite de plus l'infini, on remplace f de x par l'expression. Donc il y a 1 plus ln de x au carré plus 1 على x au carré. Et déjà nous remplacer donc il y a 1 sur x carré. Et remplacer plus l'infini, c'est 0. C'est 1 sur l'infini, il y a 0. ln tend vers plus l'infini, c'est plus l'infini. زدنا عليه واحد غتعطينا plus l'infini. Le tout au carré, toujours plus l'infini. Car la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال 1 sur x carré تعطيك 0. Pour la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال 1 plus ln ديال x au carré شحال تعطيك plus l'infini. تبقى معايا واحد في اللايف. عباد الله الله يعطينا الصبر معاكم وصافي وحق الله. دي كونكور حيدوه، لي كونكور تحيدو كان تيكون السي بعدا شويه طايح. اجي تفرج بقى دابز ليا مع صحاب البريفي. Donc, question B. شنو قال ليا؟ montrer que la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال 1 plus ln du x le tout au carré sur x كتعطيك 0. فهم؟ راجي معايا. Donc la limite de plus l'infini ديال 1 plus ln ديال x أودي برافو عليكم وصافي هادو اللي كيحضروا. عرفتي كتبارطاجي معاكم امتحان تقول ان الحصه كاينه غدا وغنصحوها في الاخر كيطلع عندك 2 3 راه عرفتي شنو. دونك هنا الشباب شنو غادي نديرو؟ الا جينا نغومبلاسيو دي غيكس غادي نلقاو فورم انديتيرميني. دونك هادي الفوقانيه ديجا عطاتنا بلوس لانفيني، ها هي التحتانيه حتى هي بلوس لانفيني سور لانفيني فورم انديتيرميني. دونك الفوقانيه عندنا ايدونتيتي روماركابل غنديفلوبيو داك لي زونتيتي روماركابل. دونك هنا x identité remarquable هي 1 plus 2 ln du x plus ln du x au carré. مفهوم؟ après شنو غادي نديرو؟ غنفرقو، يعني غتولي عندي لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال 1 sur x plus
de ln du x sur x plus ln au carré sur x. شوف معايا، هادي 1 sur l'infini تتعطيك 0، هادي حتى هي في الكور عندنا تتعطيك 0 ln دو x على x، ولكن ln او كاري على x ما عندناش. دونك شنو غادي ندير؟ غنجيو غنحسبو هادي بوحديتها، مفهوم؟ دونك نديرو هنا ايتيغال، يعني الطوطال ديال لا ليميت ديالنا كامل هو اللي هو غادي يخرج لنا 0، ونجيو لهنا ونديرو تاغ شنو؟ لا ليميت ديال بلوس لانفيني ديال 1 على اكس غتعطيك شحال؟ 0، ولا ليميت ديال بلوس لانفيني ديال ln دو x sur x كتعطينا 0. اي la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال ln دو x sur x au carré. دونك هادي ماشي ليميت اوزيال الشباب. شنو كنديرو هنا؟ شنو غادي ندير؟ كنديرو سوا اون بوز كيما اللي عاطيني هنايا، عاطينا هما هنايا دير لك يمكن ليك دير شونجمون دو فاريابل باش بلا غاستين دو اكس. متفقين؟ هانت كنجي كندير لا ليميت بلوس لانفيني، هنا الالين او كاري، هنا كندير لا غاستين و الاو كاري، وحتى هنا لا غاستين و الاو كاري. مفهوم؟ دخلنا لا غاستين و الاو كاري هنا ولا غاستين و الاو كاري هنا. دونك غتولي عند لا ليميت ديال بلوس لانفيني هاد الاو كاري هادي غتهبط لهنا، دونك غتولي هي دو الالين ديالاش ديال لا غاسين دو اكس، وهنا لا غاسين دو اكس. دابا هانت هاد الاوتاري اللي كان عندي لداخل هبط لهنايا، فاهمين؟ وهاد الاوتاري مع هاد الاوتاري غيولي كلشي اوتاري. وغنجيو غنديرو شونجمون دو فاريابل اون بوز تي ايتيغال لا غاسين دو اكس. دونك عندنا اكس غادي تكون كتمشي لبلوس لانفيني امبليك تي حتى هي فين غادي تمشي بلوس لانفيني، حيت هانت الا غونبلاسينا لا غاسين دو اكس بلوس لانفيني غتعطينا بلوس لانفيني. دونك غتولي عند لا ليميت لوغسكو اي تي طون فيغ بلوس لانفيني ديال دو ln ديال تي sur t le tout au carré. دونك ln دو تي sur t ها هي ln دو h sur h شحال تعطيك؟ 0. دونك هادي 0 0 au carré هي 0. متفقين؟ دونك التوتال كامل عطانا 0، هادي عطاتنا 0، هادي عطاتنا 0، هادي بشونجمون دو فاريابل عطاتنا 0. دونك دات لا ليميت اللي كنا كنحسبو ديال x طون فيغ بلوس لانفيني ديال 1 بلوس ln دو x au carré sur x عطاتنا شحال؟ 0. صافي. من موراها قال لك مونطري كو لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini de f de x sur x est égal à 0. دونك هانت la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال f de x على x est égal à 0. donc la limite ديال plus l'infini f de x sur x. est égal هي la limite lorsque x tend vers plus l'infini. هنا ال x الفوق لا فونكسيون ديالنا هي 1 بلس ln ديال x au carré بلس 1 sur x carré. مفهوم؟ من بعد هنا غنفرقو ياك. دونك غنديرو لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال 1 بلس ln ديال x au carré sur x بلس هنا 1 sur هنا عندي x au carré غنزيدو نقسموها على x شحال غتولي عندي x au cube. دونك إلا غونبلاسينا الشباب 1 sur l'infini هادي 0، هادي ديجا بيناها عطاتنا 0، دونك التوتال كامل هو 0. مفهوم؟ دونك دي ولا سي
D'aller en déduire ou la déterminer la branche infinie de C de F au voisinage de plus l'infini. Donc, puisque la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال f du x عطاتنا 0. Donc les branches infinies خاصك تكون حافظهم اللي هما CF admis une branche parabolique de direction l'axe soit غادي تكون l'axe des abscisses ou l'axe des ordonnées يعني soit او x ou او y. إلا كانت عندنا f de x sur x عطاتنا في الريزلطة ديالها 0 كيكون l'axe او x. وإلا كانت f de x sur x عطاتنا l'infini كيكون او y. Au voisinage de plus l'infini. Ça fait Yalla. Troisième question. A. Directement montrer que f' du x est égal à 2g du x sur x carré sur x. Donc on calcule la fonction dérivée. Donc ضروري دات la phrase اللي قلنا on a f est dérivable sur 0 plus l'infini. Donc, quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini, f' du x هي 1 plus ln du x au carré plus 1 sur x au carré. Le tout prime. Donc, on dirait la dérivée ديال هادشي. La dérivée ديال 1 plus ln du x au carré. باش غنخدموها دونك عندنا هادي بغينا نديرو ليها لا ديريفي ديالها شنو غادي نديرو غنخدمو باش ب u à la puissance n. u à la puissance n شنو قالت لك هي n يعني كتهبط داك لا بويسونس وكدير لا ديريفي ديال داكشي اللي لداخل وكتعاود تضرب في داك u à la puissance n moins. مفهوم؟ وهادي واحد على راه ديجا خدمنا بها في لابارتي الاولانيه دونك قلنا هي ناقص اي بريم على اي او كاري. الا بغينا نخدمو بهاد العجب هذا دونك واحد على اكس كاري بريم غادي تعطينا هي ناقص اكس او كاري بريم سور اكس على بويسونس 4. حيت متفقين عليها هانت. لا ديريفي ديال اكس كاري شحال هي 2x sur x à puissance 4. مشات x مع x غتبقى ليا هي ناقص 2 على x أس 3. فاهمين؟ يلا دابا نديرو الفونكسيون ديالنا. دونك إيتيغال الطوطال ديالنا هادي شنو قلنا غنحطو يعني غنحط داك الجوج 1 بلس ln دو x يعني داكشي اللي لداخل كامل غنديرو ليه بريم وغنعاودو نضربوه في نفسو. فاهمين؟ يعني هنطبقنا الاولى. الثانيه لا ديريفي ديال هادي ديال 1 على اكس كاري ديجا عطاتنا شحال هي ناقص 2 على اكس اوكي. دونك هنا
لا ديريفي د واحد الشباب شحال هي زيرو، لا ديريفي د الالين شحال؟ ها انت لا ديريفي ديال واحد قلنا هي زيرو، ولا ديريفي ديال الالين هي واحد على اكس، دونك في التوتال غتبقى لنا هي دو على اكس، دو على اكس فوا ان بلس الين دو اكس موان دو sur x au-dessus. Forme. Donc, هنا باش نفاكتوريزيو مثلا ب 2 sur x. Et la factorisation ب 2 sur x غتبقى لي هنا 1 بلس ln du x. هنا غتبقى لنا شحال إلا حيدنا دو غتبقى لنا 1 وحيدنا x غتبقى لنا x كاغي. دونك f prime du x شنو غادي تعطينا؟ عطاتنا هي 2 sur x فوا هذه هي g du x اللي هي 2 g du x sur x. فاهمين؟ من مورا هذا اللي on déduire que f est décroissante sur l'intervalle 0,1 et croissante sur l'intervalle 1. درت من موراها غنشوفو لي فارياسيون ديال f de x. on a يعني غنأتيديو لو سين بعدا ديال هاد ليكسبرسيون اللي خرجنا في f prime du x. on a quel que soit x appartient à l'intervalle h 0 plus l'infini x positif, donc هذا راه positif. Donc le signe de f' de x pardon est celui de g du x. يعني لو سين ديال هاد اف بريم دو اكس شنو غيتحكم فيها هو لو سين ديال جي دو اكس، حيت هنايا هاد اكس هادي درناها بوزيتيف وجوج حتى هي بوزيتيف. دونك جي دو اكس لو سين ديالها كي دايره؟ ها هي باقا قدامي، هاي لقيناها نيجاتيف في هاد لانترفال و بوزيتيف في هاد لانترفال. دونك si x appartient à l'intervalle 0,1 on a g de x qui est négatif, puisque هذه g négatif implique حتى f' de x غادي تكون négatif. و puisque f' de x négatif, alors f est décroissante sur l'intervalle 0 1. متفقين؟ عاوتاني si x appartient à l'intervalle 1 plus l'infini عندنا g de x لقيناها بوزيتيف. دونك إلا كان g de x بوزيتيف implique f' de x حتى هي positif. Donc puisque f' de x positif, alors f est 3 sur l'intervalle 1 plus l'infini. Forme. Question B, donnez le tableau de variation. Donc, tableau de variation. هنا x هنا f' du x وهنا f du x. 0 plus l'infini. 0 قلنا l'intervalle ouvert يعني ما كاينش. دونك الله يرضي عليكم
اف بريم دو اكس تلقيناها بوزيتيف ولا نيجاتيف ولا تتانيرا. دونك لقيناها صانيل فين؟ في واحد، حيت هانت لقيناها مرة نيجاتيف مرة بوزيتيف. دونك فين صانيل؟ في ان. دونك هنا لقيناها نيجاتيف وهنا بوزيتيف، يعني هنا الفونكسيون دي كرواسونت وهنا كرواسونت. وهنا الجي ديال من؟ هنا اف ديال واحد ماشي جي ديال واحد، باردون، اف دو ان. غنرجعو للفونكسيون غنغومبلاسيو بان، شحال غتعطينا؟ غتعطينا يمكن دو. هانت الالين دو واحد هو زيرو، دونك غتبقى لنا واحد اوتار هي واحد، و ان سيغ ان راه هي ان، دونك التوتال كامل غيعطينا دو. متفقين؟ في نفس الكيستيون شنو قال لك هانت دوني لو طابلو دو فارياسيون، puis on déduire que f de x supérieur ou égal à 2. Ça ferait pour toute x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. Donc il شفنا هاد دو هادي هي هاد لا فالور هادي، وهاد لا فالور هادي شنو سميتها؟ لا فالور مينيمال. وحنا تنعرفوا انها لا فالور مينيمال ملي تتكون عندنا كتكون الفونكسيون سوبيريور ايغال هاد لا فالور مينيمال. مفهوم؟ يعني هادشي اللي غادي ندير، غنقول ليه اون اف ادمي une valeur h minimale en h en 1. يعني فين قبلت لي هاد لا فالور مينيمال في واحد. دونك quel que soit x appartient l'intervalle 0 plus l'infini, f du x غادي تكون supérieur ou égal à f de 1 implique f du x f de 1 شحال عطاتنا؟ هي 2. دونك صافي بينا صافي. دونك بقى لنا دابا لا كورب. دونك نرسمو لا كورب. x y. علاش رسمت غير الجا ديال بلس لانفيني؟ ديجا دومين ديفينيسيون ندير غير 0 بلس لانفيني. مفهوم؟ دونك نقلبو واش عندنا لي اسامبتوط ولا هادي. دونك عندي واحد لاسامبتوط كي داير فيرتيكال اللي هي ليكواسيون ديالو شحال؟ x اتيغال 0. دونك عندي x اتيغال 0. وفين هذا منين جا؟ ندير لا ليميت هانتا في الطابلو دو فارياسيون. شوف بلس لانفيني وتا هنايا عطاتنا بلس لانفيني. دونك لا ليميت في 0 بلس عطاتنا بلس لانفيني، يعني لا كورب ديالنا منين غيجي من هنا. هانتا هذا هو الزيرو، في 0 بلس عطاتنا بلس. متفقين؟ في 0 بلس يعني ادغوات دو 0 عطاتنا بلس لانفيني. هبطات لواحد لا فالور، هاد لا فالور مينيمال ولا فالور ماكسيمال ديالنا شنو كيكون لانتربريتاسيون ديالهم؟ في لا فالور مينيمال ولا فالور ماكسيمال توجور سي دو اف تيكون ادمي واحد الطونجونس اوريزونتال. دونك غنمشيو لهاد لو بوين اللي هي اش واحد دو. دونك ان دو دو وغنديرو تما طونجونت. دونك طونجونت بحال هاد الشكل هذا. صافي لا كورب ديالي غيهبط من هنا وغيمشي لبليس لانفيني. متفقين؟ في بليس لانفيني شنو لقينا؟ منين درنا اف دو اكس على اكس هاهي لقيناها تتساوي بليس لانفيني. دونك سي دو اف ادمي اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون او اكس. فين هو او اكس؟ هو هذا، يعني ها بحال هكا. هذا هو السي اف ديالو. صافي يا شباب، شي سؤال؟
شكون اللي خدم هاد الامتحان هذا؟ شكون اللي خدم هاد الامتحان؟ مزيان. مشات الصورة وي. دابا مزيان. دونك تبدا دابا وي. يلا نكمل معاكم واقيلا ياك. نكمل هادشي هذا اللي باقي. Donc, question numéro 5. Donc, شنو عطاونا؟ قال لك سوا واحد دوز انتيغرال عندنا اي انتيغرال هو الانتيغرال من واحد ل ديال ان بلس الان دو اكس دي دو اكس، وعندنا الانتيغرال الجاي هو من واحد ل ديال ان بلس الان دو اكس دي دو اكس. مفهوم؟ بروميير كيستيون اللي كانت ا قال لك montrer que h du x يعني montrer que h du x est égal x ln du x est une fonction primitive de la fonction 1 plus ln du x, et on déduit que l'intégrale I est égale à E. صافي؟ دونك نبداو. ملي كنبغيو نبينو ان اش كبيره هي البريميتيف ديال اش صغيره، شنو كنديرو؟ راه ما كنمشيوش نبينو البريميتيف، لا كنمشيو نديرو العكس، كنديرو لا ديريفي ديال اش كبيره وتلقاو هي اش صغيره. صافي؟ دونك هانت اون اش اي dérive sur 0 plus l'infini. Donc, quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini, f' ou la h' du x est égal x ln du x prime. Donc, x ln du x prime, غنديرو i fois v. يلا. Donc, x prime fois ln plus ln du x prime fois x
دونك لا ديريفي دو اكس شحال هو واحد، يعني غتبقى لنا الالين، والالين دي اكس لا ديريفي ديالو هو 1 سور اكس فوا اكس. دونك سامبليفيو اكس مع اكس شحال تبقى لي؟ كتبقى لي الالين دو اكس بلس 1، والالين دو اكس بلس 1 راه هي لا فونكسيون اش دو اكس، اش صغيره. دونك اش دو اكس كبيره est une fonction primitive de h. فهمت؟ دابا لانتيغرال اي، دونك اي est égal عندنا هو من 1 ل او ديال 1 بلس ln دو اكس دي دو اكس. ولا شفنا نشوفو هادي مزيان، هادي راه هي اش دو اكس، يعني هاد لانتيغرال راه هو ايتيغال لانتيغرال من 1 ل او ديال اش دو اكس صغيره، حيت 1 بلس ln دو اكس راه هو ليكسبرسيون ديال اش دو اكس. ها هي صافي. و اش دو اكس صغيره شحال البريميتيف ديالها؟ راه هي اش كبيره، اش كبيره اللي هي اكس ln دي اكس. دونك هنا من 1 ل او متفقين اللي غادي تعطينا هي اكس ln دو اكس من 1 ل او. ابخي غنرومبلاسيو، دونك هنا او اكس رومبلاسيناها ب او، ln دو او شحال هي 1، دونك غتبقى لنا غير او. ولا رومبلاسينا بواحد شحال تعطينا؟ زيرو. دونك لانتيغرال كامل اي غادي يبقى لنا شحال فيه؟ هو او. صافي. Question B. دير لي montrer que G est égal de E moins 1. Donc هنا غنديرو l'intégration par partie de G. هو ديجا ديرها لي. Donc G est égal من 1 ل E ديال 1 plus ln du x au carré d 2x. Donc غنديرو دونك غادي ندير اون بوز u او v بريم. دونك u هي هاد لا فونكسيون كامله، متفقين؟ هي 1 بلس ln دو x او كاري. في بريم هي 1، دونك هادي الا حسبناها بريميتيف شنو غادي يبقى؟ غيبقى لنا غير 1 امبليك u بريم. لا ديريفي ديال هادي راه درناها فونكسيون قبيله، دونك قلنا هي 2، يعني كتهبط لا بويسونس وكنديرو لا ديريفي ديال داكشي اللي لداخل. لا ديريفي ديال داكشي اللي لداخل شحال؟ هذا واحد هو 0، ln هو 1 سور x، دونك تعطينا سور x فوا داك 1 بلس ln دو x. في البريميتيف ديال في بريم اللي هي واحد، البريميتيف ديالها هي x. متفقين؟ دونك لانتيغرال جي بحال هاد الشكل، لي بريميتيف هو هذا في هذا، دونك هانت تعطينا x بلس من 1 ل او موان لانتيغرال من 1 ل او. شنو غنديرو هنايا الشباب؟ كنديرو لي بريميتيف هادي في هادي، وهنا كنديرو هادوك جوج، دونك كي ضربنا هادي في هذا سامبليفيو اكس شحال غتبقى لنا؟ غتبقى ليا 2، دونك هانت 2 فاكتور ديال 1 بلس ln دو اكس دي دو اكس. نغومبلاسيو هنا هانتا هانتوما الا جينا نغومبلاسيو هنا، شوف هنا غنغومبلاسي ب فاكتور ln دو شحال هي 1، دونك 1 بلس 1 هي 2، 2 او كاري شحال هي 4.
دونك غتعطيني هي 4 او موان. الا غونبلاسينا بواحد الالين واحد هو زيرو، هنايا غيبقى لنا واحد او كاري راه هو واحد، وهنا واحد، يعني غتبقى لنا موان زان موان دو. انت الا خرجنا هاد الجوج لبرا، هاد ليكسبرسيون اللي غيشيت ليا في هاد لانتيغرال هو لانتيغرال اللي هو اي، متفقين؟ يعني غتبقى ليا موان دو اي. دونك جي غتعطينا هي 4 او موان زان موان اي. شحال عطاتنا قبيله؟ عطاتنا هي او، دونك هي موان دو او. الوغ جي غادي تعطينا شحال؟ 4 او موان 2 او هي 2 او موان زان. مفهوم؟ دونك دير ليك هنايا سي، باقي لنا كيستيون واحد. دير ليك هنايا calculer en centimètres au carré l'aire de la partie délimitée entre C2F et l'axe des abscisses et les deux droites des équations x est égal à e, x est égal à 1. Donc, l'aire هي A est égal l'intégrale من واحد ل E، يعني درت لي زيكس اللي تيعطيوني هما لي بورن ديال لانتيغرال، لا فالور ابسولي ديال من ديال اف دو اكس دي دو اكس يو ا. فهم؟ كون كانوا عاطيننا هنايا واحد لا دغوات غنديرو اف دو اكس مون اي ديالي، انا عاطيني لاكس ديال لي زابسيس كنديرو غير اف دو اكس بوحديتها. متفقين؟ علاش؟ حيت ليكواسيون ديال لاكس ديال لي زابسيس اي ديالي شحال كتكون كتساوي هي زيرو. دونك اي تيغال حنايا اون اش quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. عندنا f de x qui est supérieur ou égal à 2. Donc la supérieure strictement à 0. يعني علاش درت هاد الجوستيفيكاسيون؟ باش ملي نحيدو لا فالور ابسولي تبقى لنا بوزيتيف. فهم؟ دونك غيبقى ليا لانتيغرال من واحد ل او. الا غومبلاسيت اف دو اكس بالاكسبرسيون ديالها، دونك غتبقى لنا هي باردون 1 بلس ln du x كلشي au carré plus 1 sur x au carré d du x ua est égal. إلا ديفلوبينا لانتيغرال، دونك غتبقى لنا لانتيغرال من واحد ل او ديال واحد بلس ln du x au carré d du x بلس لانتيغرال من واحد ل او ديال واحد على اكس او كاري دي دو اكس. هادشي هذا كامل في ا. شنو غيعطينا؟ هاد لانتيغرال هذا راه هو الجي ديجا عندنا لا فالور ديالو، يعني عندنا هو دو او موان زان، والبريميتيف ديال واحد على اكس كاري شحال؟ راه هي موان زان سور اكس، دونك هي ناقص واحد على من واحد ل او. دابا صافي غنغومبلاسيو، دونك هنا تعطينا دو او موان زان، الا غومبلاسينا ب او غتعطينا هي ناقص واحد على او. واحد على واحد شحال؟ هي واحد، دونك الموا مع هاد الموا تعطينا هي بلس ان. مشات هادي مع هادي غتبقى ليا دو او موان ان سور او كلشي سنتيمتر او كاري. دونك هادي هي لاغ. واش كاين شي سؤال الشباب؟ وزيروا راسكم، الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم.